السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا شباب، إذا عندك فيديو بدك تحمله، هالفيديو هاد، وما عندك برنامج تحميل أو دون الحاجة، تضغط بالأعلى على رابط الفيديو وبتأشر على هالعبارة يلي قبل حرف ال Y مع النقطة. إذا بتأشر على هذه العبارة وتكتب بدلا منها SS وبتضغط enter فقط لا غير. راح يفتح لك رابط اللي هو رابط تحميل الفيديو. إذا بتعطي download وبتحمل الفيديو بشكل مباشر. بدأ عملية التحميل على شكل MP4. وشكرا لإصغائكم.